شوفوا ليا الجو كي داير، تبارك الله، والصلاة على النبي، غزال، الدعوة مشى ما شاء الله، كلشي هو هذاك. شوفوا لي كلشي كيخرج اليوم الحد. هادشي باش عجبتني مايوركا الصراحه، حركية بزاف، الناس ما كتجلسش، ديما تلقايهم خارجين، ديما تلقايهم، حيت حتى الجو ديال مايوركا زوين كيساعدك، فهمتي؟ ديما تلقايهم كيديروا الرياضه، خارجين يتمشاو، يطلعوا الجبال، يطلعوا، المهم ما تيجلسوش اصلا. قلت لكم مايوركا هي فيها الاماكن فين يمشيو فيها، كما نقولوا مايوركا منتزه سياحي. صراحة زوين بزاف وانا حمقاتني، كيعجبني مايوركا بزاف وما على انني غادي نبدلها. المهم الغزالات ديالي، اليوم ان شاء الله غادي نمشيو بوينسا، ومن تما غادي نطلعوا لكوديا نتسارى نشوفهم شوية وحجه وزياره، وغادي نشوف صاحبتي، شحال هادي ما شفتها الصراحه، توحشتها. وشنو اخر؟ والو، خليكم معايا. صافي، كاين شوية د الريح ولكن الجو زوين. يلا نمشيو لمحطه الكيران. البنات، بغيت نوريكم ال outfit ديالي اللي راني دايرة اليوم. الا لقيت شي بلايصه كيفاش غادي نصور لكم. صافي. وهذه هي اللبسه اللي انا خرجت بها. درت الكسوة طويله، درت ال manteau طويل، ودرت الصباط، ودرت الكاسكيطه على حساب الشمس، وصافي صافي. هنا غادي نهبطوا في السانسور ميخور. شوفوا لي تبارك الله. شفتوا البنات، هذوك راه هما اللي جالسين كيديروا اليوغا. الجو واعر، غزال غزال غزال، ما شاء الله ما شاء الله. عرفتوا كاع الباركيات اللي هنا في مايوركا كتلقايهم هكا عاملين، الناس كاملة خارجه تبارك الله كتمشى وكتسارى. يو كان هيتسد عليا. menos dos. المعلومة راكم عارفينها دائما، ولكن دابا ما غاديش نمشي في هاد الجهة ديال اليمين، غنمشي في هاد الجهة ديال اليسار. ساعة ونص ديال الطريق. وهنا صافي البنات، رحنا خرجنا من المحطه، المحطة جات تحت الارض. صافي، حنا دابا غادي نخرج نشدو الطريق ان شاء الله. تيحمقنا كيف كنخدم باش كنسالم نمشي لكم، كنت كنمشي بزاف، تيجي نشوف سيدي في المنظر، نشوف الدنيا كيف دايرة، نستغل السفر شديت عليه. المهم البنات، يلاه نخليكم. شفتي حاجة زوينة انا صورها لكم. تبارك الله، الدنيا غزاله وكلشي خضر ما شاء الله. اما الطرقان ما نقول لكمش، ما شاء الله. وهنايا الغزالات احنا وصلنا لإنكا. كيف ما لاحظتوا كنت شي مرات كنزرب الفيديو باش هكا ما يجيكمش طويل، وفي نفس الوقت استمتعوا معايا كما انا استمتعت في الطريق. الصراحة كانت الطريق زوينة زوينة بزاف تبارك الله، كلشي خضر، كلشي مقاد، كلشي نقي. الحمد لله والشكر لله. الصراحة كيعجبك الحال ملي كتشوف فيه بحال هكا، واخا كتكون بلاد ماشي بلادك. المهم كنا غادي نتلاقاو في بوينسا، pero al final cambiamos el plan، بدلنا ال plan، حيت الطوبيس ديال بوينسا باقي معطل. وصاحبتي قالت لي ديال الكوديه، قلت لها هو غادي يخرج دابا، قالت لي صافي شدي ديال الكوديه ونتلاقاو في الكوديه. صافي البنات، حنا دابا خرجنا من انكا وغادي نشدوا الطريق لسان بوبلاو ان شاء الله. صافي سان بوبلاو، ومن سان بوبلاو غادي نمشيو، غادي ندخلوا في الكوديه. صافي وها حنا وصلنا. صافي راني نزلت من الكار، وصراحة تفاجأت بالبرد، فيها واحد البرد ماشي بحال بالما. المهم صافي انا راني نزلت هنايا وغادي نتسنى العفيريته ديال صاحبتي. تعطلات تعطلات تعطلات، قالت لي انا عاد شديت الكار، حيت هي قريبه من بوينسا الكوديا، ما كاينش بزاف قريب. المهم راه جاية في الطريق. وهنا البنات راني شفت الخرشف مع اختكم، الاصل ديالها من العروبية، ما تنقدرش نشوف بحال هاد المناظر الصراحة. شوفوا شوفوا على الخرشف الخرشف الخرشف، وتوحشتوا الصراحة. شوفوا لي تبارك الله على منظر فن فن غزال ما شاء الله. ايوا المهم نمشي نجلس نتسنى صحيبتي حتى تجي ان شاء الله. شوفوا شوفوا البنات شنو لقيت هنايا. مينتا وريحتها كتحمق كتحمق كتحمق. والسالميه، هذه السالمية، هذه هي السالمية. وهذه شنو؟ هذا شنو هو؟ هذا اللي ما عرفتوش شنو هو. غير بيعو، لا راه المهم غتكون شي حاجة ماشي غير حاطينها هكاك وصافي. هذه السالمية شوف كتشبه الخزامه. ومين ما نقول لكمش ريحتها كتحمق. مينتا عندها الورد احمر. فهمت والو انايا والله ما فهمت شي حاجة. ملي كنقيسو هكا الريحة د مينتا. المهم ما فهمت والو. السوق البنات لقيتهم صافي تيجمعوا، شفتوهم؟ صافي راهم تيجمعوا، كان عندهم اليوم السوق. ايوا العفريته خلاتي كانت تسنى، قالت لك حقا راه الطوبيس اللي تعطل. دارت الابيض والقهوة. لا انا كنت كنفرغ هكا لقيتو قهوي وانا نحطو وانا ندير هذا الابيض هذا، فهمتيني؟ ملي درت هذا درت هذه كاملة ودرت النص منها وزدت النص يعني. وكملي عليها، يلا كملي شربي. صافي حبيبتي صافي ما بغيتش. كلشي خاوي كلشي خاوي كلشي خاوي يا اختي، هادشي كيحمق. دوزي هكا سيهم باش ما تشدكش بوجهك. تبارك الله كلشي خاوي. ولكن تخيلوا معايا تبارك الله هادشي كامل في الصيف كيفاش غادي يكون. ما شاء الله. المهم حتى الصيف ان شاء الله ونرجع ونصور لكم الاجواء كيفاش كتكون هنايا. راه انا وصاحبتي اللي كندوروا هنايا، قلت لها والو، قالت لك يلاه نمشيو لإنكا، قلت لها والو نمشي لكوديا نشوف شنو كاين تما. شوفوا تبارك الله. تلعب الرياضة ولا جالها البرد هذيك؟ مسكين. صافي الغزالات ديالي، من بعد ما دوزنا نهار زوين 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 حنا رجعنا حتى الانكا باش نتغداو. قالت لي صاحبتي هكا نقسم انا وياك الطريق باش ما تجيكش الطريق بعيدة، قلت لها صافي يلا. وجابنا لهاد ال resto الصراحة زوين بزاف، سميتو اكادير، كاين في انكا. عجبني الصراحة، باينة فيه نقي وعندهم تبارك الله كل شيء، وحتى الماكلة عندهم بنينه بزاف، الماكلة عندهم زوينة بزاف، عندهم ال dessert، الخبز مغربي، الكاطو، زعما الصراحة restaurant مغربية 100%، عجبتني بزاف. فين رحنا سيام؟ رحنا في اكادير. اكادير ديال اسبانيا. ديال اسبانيا. والله العظيم. وصافي الغزالات ديالي، انا هنا طومانديت طاجين لحم بالبرقوق، وصاحبتي دجاج بالروز، وعندنا سلاطه marocaine مع الحار. يلا البنات، نقولوا بسم الله وبالصحه والراحة عليا وعليكم ان شاء الله يا ربي. غير الاضافه، الصراحة عندهم ماكله بنينه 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 بزاف بزاف. اللي بغى يجي لهاد ال resto راه كاينه في انكا حدا المحطة ديال ال train. ذوق. ماشي غادي كولي. صاحبي هنا راه بزاف. حار من هنا. الصراحة فيه مالح. كوبانا. او صافي الغزالات، من بعد ما كلينا وشربنا اتاي، صافي هي مسكينه راها مشات، وانا راني شديت الطوبيس غادي راجعه بحالاتي. راه الليل، راه الساعة تكون 8 هكاك. المهم الغزالات ديالي، ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي.